تساعدهم ازاي؟ بص، الاول مثلا المشروع الفكره ابتدت معايا ازاي؟ بما اني انا شخص مبادر جدا، فدايما حتى لو محدش بيعمل حاجه ما بخافش. ليه ما ابداش اعملها؟ تمام. ماليش دعوه محدش عملها قبل كده. فانا كنت اول حد ترجم المحتوى بتاعه مراعاه للاعاقه السمعيه والبصريه. طيب حلو. ازاي الاعاقه البصريه؟ ان انا ما حطيتش اي جرافيك. دي كانت حاجه رخمه، وبتكلم عن البيزنس ورياده الاعمال شويه افكار. فبيبقى طبعا الريلز معروفه انه يبقوا يستحسن لو تشيك حاجات طبعا. داخل فيها جرافيك بتاع ده. ما اعتمدتش عليه، اعتمدت على طريقتي، على الكلام، على اني اختصر في المعلومه بحيث انه اللي عنده اعاقه بصريه هيتفهم ده ما يحتاجش ترجمه بصريه او ترجمه سمعيه مثلا لبيانات. مثلا انا كتبت مثلا ارقام، فالارقام دي طلعت على الشاشه، فانا معتمده ان انا اشوفها. لا، هو كده هيحتاج ترجمه صوتيه. فاول ما صورت كنت حاطه حسابي على ده.